السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا اخوان؟ ان شاء الله تكونوا طيبين. في هذا المقطع راح اعرض عليكم مشكلة ونشوف نحاول نحلها. المشكلة هي انه جيت اشغل السيارة، الار بي ام صار يطلع لين 3000 وينزل ل 2000، 3000 ل 2000، واستغربت يعني. فجيت قلت ممكن من البوابة، جيت فكيت البوابة ونظفتها، بس بعد ما فكيت ونظفتها، طبعا اللي ما يعرف هذه نيسان التيما 2005. ما يعرف عن بوابة التيما 2005 انها بوابة كهربائية، يعني الكمبيوتر هو يتحكم فيها. هذا مكان البوابة، فأنا ما فكيتها كاملة، فكيت بس الانبوب، انبوب الهواء، واشتريت بخاخ منظف تروتل وبخيتها من هنا داخل، ومسحتها. وطبعا في خطأ ممكن ارتكبته، اني حركت الفراشة بيدي ونظفت جوا من ورا وكل حاجة، فيبغى لها برمجة البوابة. فحاولت أبرمج البوابة، لها طريقة انك تشغل السويتش من غير ما تشغل السيارة. تشغل السويتش لمدة 2 ثانية وتطفيها، وتستنى لمدة 10 ثواني، وتشغل السويتش مرة ثانية 2 و10 ثواني تكون طافية. هذه خطوة. الخطوة الثانية انك تشغل السويتش لمدة 3 ثواني، ثم تدعس دعس حقة البنزين لمدة 5 ثواني، بس 5 مرات، يعني 1 2 3 4 5، وتسيب الدعسة وتستنى 10 ثواني، وتدعس الدعسة للكامل لمدة 20 ثانية، مو 20 ثانية بالضبط. في لمبة الانجن لايت بتكون هي اصلا بعد ما تخلص. ايش قاعد اقول انا؟ خلنا نعيد من اول. طريقة برمجة مفتاح ثروتل التيما 2005: تشغل السويتش لمدة 2 ثانية وتطفيها، تستنى 10 ثواني، وتشغل السويتش مرة ثانية، تستنى 2 ثانية وتطفي السويتش لمدة 10 ثواني. هذه الخطوة الأولى. طبعا ضروري انك لما تشغل السويتش وانت تسوي الخطوة هذه، رجولك تكون موخرة عن الكلتش، موخرة عن البنزين، يعني لا تدعس لا الكلتش ولا بنزين ولا فرامل، خلي رجولك لحالها. بس سوي الخطوات هذه، وافضل انك تسكر الابواب، واذا الراديو شغال طفيه، واذا لمبة السقف شغال طفيه، يعني حاول انه ما يكون في صرف كهرباء في السيارة. الخطوة الأولى. الخطوة الثانية، بعد ما خلصت من الخطوة الأولى، استنى 10 ثواني ل 20 ثانية والسويتش يعني طافي خلاص. بعدين تشغل السويتش لمدة 3 ثواني. بعد 3 ثواني ادعس الدعسة للكامل، يعني كامل 1 2 3 4 5 مرات تدعس وتسيب، تدعس وتسيب. بس ال5 مرات هذه لازم تكون في غضون 5 ثواني، يعني كل ثانية دعسة، يعني كذا 1 2 3 4 5، وتسيب الدعسة، تصبر 10 ثواني، وتدعس الدعسة كاملة، وتخلي رجولك على الدعسة. لمبة التشيك انجن لايت بتبدأ انها نسوي فلاش كذا. بعد تقريبا 15 ل 20 ثانية لمبة التشيك انجن لايت حتكون شغالة ثابتة، يعني ما تطفي وتشتغل، تكون ثابتة. لما تكون ثابتة على طول بعدها بثانية 2 ثانية لازم تشغل السيارة. بس قبل ما تشغل السيارة انك تسيب دعسة البنزين وتشغل السيارة. هذه طريقة برمجة ثروتل بودي. طبعا انا سويت الطريقة هذه، لكن للأسف
ما مشت معي، ما ضبطت معي. حتى تقريبا 9 ولا 10 مرات الحين السيارة واقفة لها 3 أيام، كل يوم أجي أجرب، كل يوم أجي أجرب، ما هي راضية. فبعد بحث طويل في النت الحمد لله لقيت شخص واجه نفس المشكلة وأعطاني خطوات، والحين إن شاء الله بنروح نطبقها. الخطوات هي كالآتي: قال يفصل 3 من الكويلات، 3 يفصل، مثلا 1 2 3 يفصله، يعني تكون السيارة شغالة على الكويل واحد، ويشغل السيارة، أقصد ويسوي نفس اللي خطوات البرمجة على الكويل واحد، ويشغل السيارة. طبعا غالبا إذا الكويل حقك يعني سليم، يعني 100% ما في ضعف، عادي بتشتغل السيارة بكويل واحد، بس يعني بتكون في رجفة. فأنت لما تشغل السيارة بتلاحظ أن عداد ال RPM ما يرتفع أكثر شيء على 1.5. تصبر على كذا، يعني أكثر شيء واحد، لأن أصلا ماشي على الكويل واحد، فيعني مستحيل ال RPM يوصل على 3، إلا إذا يعني كان في خلل ثاني ما عندي علم عنه. فأيوة يصبر 10 ثواني ل 20 ثانية والسيارة شغالة، ثم يطفيها، يجي يشبك الكويل الثاني ويسوي نفس الطريقة، يبرمجها بنفس الطريقة، يشغل ثانيتين، طفي 10 ثواني، شغل ثانيتين، طفي 10 ثواني، خطوة الأولى والخطوة الثانية، يشغل 3 ثواني، يدعس الدعسة 5 مرات، يسيب الدعسة لمدة 10 ثواني، يدعس الدعسة ويخلي رجوله موجودة هناك لين ما تشيك انجن لايت تكون ثابتة، ويشغل بعدها في غضون 2 أو 3 ثواني، يعني على طول، يعني أول ما اللمبة تكون ثابتة يشغل السيارة ويشوف. غالبا ال RPM بيرتفع أكثر من 1، بس ما حيوصل 2. ثم يطفي اللهم صل وسلم على سيدنا، يخلي السيارة شغالة لمدة برضو 10 ثواني، بعدين يطفيها، وهكذا يحط الكويل الثاني، وهكذا لين ما البوابة تتبرمج على ال RPM، اللي هو لما هذه كانت 1.5 وهذه غالبا بتكون 1.5، تتبرمج، لأن البوابة ما تقدر تتبرمج وال RPM عالي. هذا اللي قريته، يعني عداد ال RPM إذا عالي ما البوابة ما تتبرمج. الحين راح نسوي الخطوات هذه ونشوف بإذن الله إذا اشتغلت يكون كويس. نفك 4، 1 2 طبعا واحد لازم يكون منتبه وهو يطلع الكويلات، لازم ما تسحب الكهرباء، الأسلاك هذه حاول انك ما تقطعها، حاول انك بشويش يعني، لأن إذا انكسرت. ايوه قلنا على كويل واحد، وبنشوف أصلا بنجرب نشغل السيارة، نجرب نشغل السيارة ونشوف ال RPM وين هو. بسم الله، أصلا إن شاء الله تشتغل. بسم الله. طبعا يا دوب بدي الله تشتغل، ما ظنيت بتشتغل بكويل واحد. ما طيب نشوف نجرب من الكويل الثاني عشان نتأكد بس إن الكويل هذا ما هو ضعيف. نطلع الكويل هذا، جدين طيب طلعت الكويل، حبدأ اشتغل من اليسار ونشوف نجرب
اذا اشتغلت بهذه يعني الكويل هذا ضعيف مو مشكله، ممكن نغيره مره ثانيه، بس اهم شيء نتاكد هل السياره تشتغل بكويل واحد. بسم الله. شغال افضل من الكويل ذاك، يعني الكويل ذاك فيه ضعف. طيب شغال بس ها يعني الار بي ام يمكن 100. طيب نشوف الكويل ثاني. احنا الحين قاعدين نتأكد بس هل السيارة تشتغل بكويل واحد. يعني الكويل اللي كان على اليمين يا دوب السيارة اشتغلت 5 ثواني وطفت، يعني ممكن فيها ضعف شوي. بس هذا الكويل الأخير السيارة شغالة ما طفت، لكن باليا الله شغالة يعني. الثانية برضه نفس الأولى. شكل السيارة ما تشتغل بكويل واحد. نجرب آخر كويل. بسم الله. ايه السيارة ما تشتغل بكويل واحد. طيب اوكي، بكويلين. نبدأ نسوي الطريقة هذه بس بكويلين، يعني خليه هذه كويسة نشبكها. نبدأ باليسار ان شاء الله. نفس بكويلين لازم تشتغل ان شاء الله تشتغل. اذا ما اشتغل بكويلين عاد ما ادري. تأكد انهم شابكين، هذا مفصولين. بسم الله. تمام. شوف هذا الار بي ام المضبوط تمام، اشتغلت. الحين نبرمج بوابة ثروتل على الار بي ام هذا اللي نبغاه. كويس الحمد لله. نتبع السيارة نخليها شغالة لمدة خليها دقيقة أقل شيء لين ما البوابة. شوف ار بي ام قاعد يرتفع، قاعد يوصل 1500. ممكن عشان السيارة باردة. السيارة طافية لها كم 3 أيام تقريبا. نخليها دقيقة كذا، خلي البوابة تبرمج. طبعا اول شيء اقول معليش على التصوير المهتز هذا، اول مرة انزل فيديو اصور اصلا. صراحة ان الار بي ام كل ما قاعد يرتفع. الحين قاعد ينزل تمام، بس الظاهر عشان السيارة باردة. خليها لما توصل درجة الحرارة الطبيعية، وبعدها أساس يكون أضمن يعني. شوف تحت 1.5، يعني تقريبا على 800 على 900. طبعا هذا ما هو المستوى الصحيح. هو الصحيح انه يكون في 1 او تحت 1 بشوي. فوق 1 بشوي وقت انك مشغل مكيف في الظهر مثلا، لكن غالبا الكويس اصلا يعني اقصد الصحيح انك لما المكيف يكون طافي، كل شيء يكون طافي مثلا في الشتاء. اليسار يسار هنا، امشي سيده بتلاقي على اليمين. معليش. الار بي ام اصلا والسيارة
المكيف مو شغال غالبا 900 800 هذا الطبيعي. فاحنا بس قاعد احاول ان نسخن السيارة شوية. طيب الحين نطفي السيارة ونبرمج الدعسة. بسم الله. أول نستنى 10 ثواني. طيب بسم الله. تصير واضح. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب خلصنا الخطوة الأولى. الخطوة الثانية قلنا إيش؟ نشغل السيارة 10 ثواني، عفوا 3 ثواني، ندعس 5 دعسات على السريع في غضون 5 ثواني، نصبر 10 ثواني وندعس الدعسة كاملة لين ما لمبة التشيك انجن لايت تكون ثابتة، ونشغل بعدها. طيب الحين برمجنا اللي هي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية نشغل 3 ثواني. بسم الله. 1 2 3 11 1 2 3 4 5. نصبر 10 ثواني. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ندعس كامل ونخلي رجلنا على الدعسة. 2 3 4 5. لاحظوا التشيك انجن لايت لما تثبت تكون شغالة ثابتة، نسيب الدعسة ونشغل السيارة. برمجنا المفتاح الدعسة RPM نزل. الRPM ثابت ما ادري. شغالين على كويلين. البرمجة الخطوة الثانية ما كانت ضابطة، لأن المفروض لما تشيك انجن لايت تكون تشتغل وتطفي أقل شيء لمدة 10 ثواني أقل شيء، بس هي بعد 5 ثواني وقفت، ففي شيء. طيب نعيد الخطوة الثالثة. الخطوة الثانية. بسم الله. 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ندعس كامل. 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. ايوه كذا ضبطت، كذا برمجة ضبطت. الحين برمجناها على نزلت. طيب الحين نزيد كويل ثالث. 5 minutes later. الحمد لله باقي لنا كويل واحد نشبكه. ونعيد البرمجة. اصبر شوية. بسم الله. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خلصنا من الخطوة الأولى، نبدأ الخطوة الثانية. نقول بسم الله. 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نعلق الدعسة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وقفت. بسم الله. الله أكبر. بيرفكت بيرفكت. الحمد لله ضبطت الحمد لله. ايوه شوف هاي الدرجة هذه، هذا الار بي ام المضبوط، بس تحس انه شوية بعد خليها شوية تستوعب الدعسة. الحمد لله ما في لا تشيك انجن لايت ولا حاجة. احس انا قاعد تطفي. دعسة دعستين. ايوه خلي السيارة كذا. الحمد لله شغالة مظبوط. ما في مشاكل الحمد لله. طبعا يا اخوان زي ما انتم شايفين الحمد لله السيارة صارت تمام الحمد لله. أعطيكم خطوات على السريع كذا إيش صار وإيش ما سويت، أساس يكون سهل أي واحد يواجه المشكلة هذه. تكون خطوات واضحة. أول شيء نرجع إيش كانت المشكلة، وبعدين
إيش الخطوات اللي اتبعناها كذا. قلنا إنه يوم أشغل السيارة عداد الار بي ام يرتفع أقل شيء 2، يعني من 2 ل 3 تكون كذا، 2 ل 3 2 3 ما تنزل عن 2. بعدين السيارة تكون طافية وباردة، مو كويس الماكينة إنه الار بي ام يكون عالي. فأول شيء سويته أنظف بوابة الدعسة. طبعا بوابة الدعسة إلكترونية ما هي كابل، يعني أكثر السيارات القديمة، يعني مو مرة قديمة، يعني ممكن في سيارات موديل 2005 الثروتل بودي حقها لسه كابل. طبعا الكابل سهل جدا واصلا ما يخرب، وإذا صار وسخان اللهم تطلعه وتنظفه ببنزين ولا تنظفه ب WD-30 وتركبه وخلاص. بس البوابات الكهربائية لأنها الكمبيوتر هو اللي يتحكم فيها، لازم بعد ما تفكها وترجعها لازم انك تعرفها مرة ثانية وتبرمجها. فاكتفيت اني بس انظفها وهي موجودة في مكانها، بس اللهم فكيت الهوز اللي هو انبوب الهواء ونظفتها من هناك. وطبعا معروف ان ما حد ينصح انه يحرك البوابة زي الفراشة في الدائرية، ما حد ينصح انه يحركها بيده، خصوصا البوابات الإلكترونية، لأن موقع الفراشة يسمونها فراشة، الموقع الزاوية حق الفراشة كلها مبرمج. فإذا أنت حركتها بيدك يعني أنت كذا حيكون في اختلاف بين زاوية الفتحة والزاوية اللي هي أصلا مسجلة في الكمبيوتر، فيكون في اختلاف، فخلاص ما يزبط. الحمد لله أن يعني البوابة ما صار فيها شيء. في بعض البوابات إذا سويت كذا تخرب خلاص، ما تدري خلاص ما في إلا تجيب بوابة ثانية، بس الحمد لله. فبعدين اتبعت الخطوات هذه. الخطوات هي أنك تبرمج، كل ما تضيف كويل تبرمج. السيارة ما تبرمج أول شيء والسيارة باردة، ثاني شيء والار بي ام عالي. فلازم انت اول شيء قبل ما تبرمج حاول باي طريقة انك تنزل الار بي ام للدرجة معقولة ساعتها، وتبرمج وتبني عليه حبة حبة. البرمجة كيف؟ اول شيء لازم الانوار كلها تكون طافية، الابواب مسكرة، الراديو قافل، مكيف، كل شيء، ما يكون في صرف الكهرباء. تشغل السويتش لمدة 2 وتطفيه لمدة 10 ثواني، تشغله 2 وتطفيه على بعد 10 ثواني. تكرر العملية هذه 3 مرات. هذه الخطوة الأولى. الخطوة الثانية تشغل 3 ثواني، بعد 3 ثواني تدعس الدعسة 1 2 3 4 5 وتخلي رجولك من الدعسة وتعد لين 10 وتدعس على الدعسة وتعلق عليها. بتلاحظ ان التشيك انجن لايت يشتغل ويطفي يشتغل ويطفي، لما يثبت يكون شغال تشغل بعدها على طول. البرمجة هي من خطوتين. خطوة أولى زي ما قلنا تشغل 2 وتطفي 10 ثواني 3 مرات، والثانية هذه. فأنت تكرر العملية هذه، هي خطوة ثانية والخطوة الثانية اللي هي الخطوة الأولى والخطوة الثانية معليش، كل ما تزيد كويل تبرم. وهذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معليش إذا صار في أي خلل، يعني طبعا التصوير معليش اعذروني عليه، وإذا في أي شرح وأي أسئلة، إذا في خطوات ما شرحتها كذا اكتبوا لي تحت في الكومنتات وإن شاء الله أرد عليكم. والسلام عليكم.